It has been more than 160 days since the new round of large-scale conflicts between Hamas and Israel began. The conflicts have killed tens of thousands of people and severely damaged the infrastructure, including hospitals, in the coastal enclave. Over 30 hospitals and more than 15 medical centers in Gaza are out of service. Al-Aqsa Martyrs Hospital in central Gaza is one of the few that still operates. Life and death struggles are taking place here every day. Patients with serious illnesses are finding it hard to continue with their treatment. انه القسم هذا صغير اصلا 20 جهاز كله بيخدم صار فوق ال 400 مريض على مدار الساعه والمكاين تعبن كل يوم وعندنا عطلانات. المشكلة عندنا صار في قصة مرضى كلى. أول شيء مواصلات صعبة جدا. ثانيا الغسيل مش مزبوط، يعني ساعتين. علاجات فيش علاجات ولا في أي شيء، يعني علاجات شبه معدوم. كل المعلبات احنا ممنوع ناكل المعلبات أصلا لأن فيها مواد حافظة عالية وبوتاسيوم عالي، ممنوع ناكلها بالمرة. On the one hand, there is a lack of medical supplies. On the other, more people are injured and need to seek medical treatment. مقصد الدار كل الردم فوقية مش عارفة أتحرك ولا شيء. يمكن قاعدة تقريبا نص ساعة تحت الردم ولا حد سمعني. إلا فجأة جيراننا مرة شفتني، حكت للبلاب اللي بينقذوا فيه طفل هنا شيء قاعد مطلع إيده وقاعد بحركه وبصرخ. أجت طلعون الناس وجابونا على المستشفى. أصبح الصبح عليهم ما فيش ولا حد غير هذا الولد ضل من العيلة. هذا هو الوحيد اللي ضل من عيلة أخويا، ولا نفر ضل. طلعوا على رفح ورجعوا مرة تانية على الزوايدة. فجأة انقصف البيت ما خلى ولا بني آدم. طب إيش ذنبهم هاد الناس؟ مدنيين عايشين ولا بيعملوا أي حاجة.